انا ما نكذبش عليك، انا les puces توا اللي ننطقها الكلمه. انا قبل كل شيء تهجم عليا معناها فجاة ما. شنو حسيتي كي عرفتي بنتك عندها les puces؟ حاجة قويه، حاجة قوية برشا برشا وتوجع. Malheureusement خدا بنتي هي اللي était victime من ال problème تاع les puces. نفد معناتها، حاشاك، نقلق شوية من معناتها من شربان الدواء كل يوم كل يوم كل يوم. ساعات ما نشربش، من بعد نندم، معناتها نقول يا ليتني ما عملت شيء هذاك. ال lupus مرض باطني، بالنسبة للإنسان العادي مش مفهوم، يفهموا أكثر الطبيب ولا اللي يعيشوا. Les puces c'est une maladie chronique، malheureusement لازمها تقعد حياتها كامله، وان شاء الله بقدره ربي قاعدين في moral اللي لازمنا نعطيوه لها، على خاطر psychologiquement ولات بحكم عمرها ما تنجمش، ما لازمش تقعد في الشمس، لازمها تبعد من stress، لازمها ماكلتها sans sel، ما لازمهاش تاكل الحلو، ما لازمهاش تتعب، لازمها ترقد في وقت. هذا الكل حاجة ماهيش سهلة باش واحد يتقبلها، mais الحمد لله نتضافروا الجهود الكل مع العائلة الكل باش الحاجة اللي نعرفوها تشتهيها واللي باش يكون لها مشاكل automatiquement il faut l'éviter. وتتوقع ان بنتك تنجم تعيش عاديه، تعرس وتجيب صغار؟ اللي عند ربي ماهوش بعيد. انا ديما ايماني بربي سبحانه، انا ديما طموحي وديما نخزر انا ربي سبحانه ونقول اي بنتي باش تكبر وباش تعرس، وساعات نبدا ندكك déjà احنا في الدار، ونقول انا في عرسك باش نلبس هكا وباش نلبس هكا وتجيب لي صغارك، راني باش نربيهم، ما راهم يعصبوني راني نوريهم. تولي تضحك تقول لي يما كيف؟ نقول لها اي هذاك هو. بعد نقول لها انا انت تويكا عادي، راهو كيف ما تشوف اي طفله، اي انسان يعيش عيش عادي. بحر نمشوا له العشيه، ما نمشولوش الصباح مثلا، خاطر انا ما عنديش امكانيات باش نهزها الصباح بكري، نولوا نفوتوا القايله هذيك الكل ونمشيو العشيه. من بعد ما تعوم تشيخ نقول ها شفتي حياتك طبيعية، الناس الكل هكا، العباد الكل تتهرب من الشمس، خاطر الشمس باش تعملك؟ باش تحرقك. هو العبد العادي تحرق يتصهد، ماهوش قاعد يعوم. راه قال لي باهي يما، هو ما اكثر من هذا ما نكذبش عليك. قاعدة نتبع في دوياتي، قاعدة ناخذ في الدويات نتاعي، معناها منظمين وكل شيء. ما لازمنيش ناكل مالح، ما لازمنيش ناخذ الحلو برشا. قاعدة ناخذ في متبعة الريجيم نتاعي، معناها في المسوس، الحلو لا. وكاو عائلتي ديما تتبع فيا، ça va، ناجحة في قرايتي. نعرف برشا حالات عندهم lupus ويعيشوا في حياتهم عاديه، اما يلزم العبد يعرف كيف يتعايش مع المرض. والحمد لله لاباس، الحمد لله.